توقفنا في الحلقة السابقة عند مفهوم الديمقراطية وحكم الأغلبية والمنهج الوسطي للقرآن الكريم، لا شرقية ولا غربية، منهج فريد لا يتبع الغرب ولا الشرق. وببساطة كما قلنا إن عموم الناس والمجتمع من العمالقة حسب وصف أفلاطون ومن المتخصصين الغير مؤهلين لاتخاذ القرارات الصائبة، هذا بخلاف الحاكم العادل المدعم من الله القادر على اتخاذ القرارات الصائبة. فتخيل ماذا يحدث لو أن الأطفال في منزلك هم من يتخذون قرارات الأسرة بناء على الأغلبية، ونفس حال الأسرة هي حال المجتمع. وإن كان الشعب يحكم نفسه بالأغلبية فسيكون دور الحاكم جزئي، لكن ليس الديمقراطية في مجملها خطأ، حيث يمكن أن تكون المجالس النيابية أو مجلس الشعب وخلافه بديل لمجلس الحل والعقد كما هو الحال في عصر الخلافة الراشدة، أو ما يسمى بمجلس المشورة. قال تعالى: فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. والفرق بينهما أن مجلس الحل والعقد رأيه استشاري للحاكم، أما المجالس النيابية ملزم بالأغلبية كما هو الوضع اليوم. فليس حتى الإجماع دائما يكون على صواب، فلقد خالف الصحابة وهو مجتمع الصحابة رأي النبي في صلح الحديبية، وأظهر الله رأي النبي صلى الله عليه وسلم صحيحا بفتح مكة. هذا بخلاف أن مجلس الحل والعقد من النخبة أصحاب الرأي، نخبة صالحة وثلة مختارة من عقلاء الأمة ومفكريها وعلمائها ومثقفيها، وليس الحال كما هو اليوم. وحتى وإن نجحت بعض الديمقراطيات في إصلاح شؤون العباد كما نرى منها أمثلة في عالم الغرب اليوم، لكن هذا النجاح جزئي فقط، لأن النجاح الكلي هو نجاح في الدنيا والآخرة، وهو ما يغيب عن حكام اليوم على المجمل. فما فائدة إنقاذ الناس من الفقر والجهل والمعاناة والأمراض بالتأمين الصحي والنظم الاقتصادية وخلافه حسب النظم السياسية حاليا؟ هي فقط تنقذهم من نار الدنيا إلى جحيم الله ونار الآخرة. وهل أهداف الدين هي نفسها أهداف الحكم؟ في الحقيقة أهداف الدين والآخرة قد تتناقض مع أهداف الحكم والدنيا. فهدف النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو إخراج الناس من نقمة الله إلى رحمة الله حتى وإن فسدت الدنيا، أما هدف السياسي إخراج الناس من نقمة الدنيا إلى نعيم الدنيا حتى وإن فسدت الآخرة، فالهدفان متناقضان. ودليل ذلك حال محاصرة بني هاشم في شعب أبي طالب، حين قرر المشركون أن يقوموا بمحاولة جديدة لمحاربة النبي صلى الله عليه وسلم ودعوته، وهي المقاطعة لجميع بني هاشم وفرض حصار اجتماعي واقتصادي على المسلمين. فكان المحاصرون يقاسون الجوع والحرمان في كثير من الأيام أثناء الحصار، ولقد بلغ الجوع والحرمان حدا جعلهم يأكلون الأعشاب وأوراق الأشجار وكل ما يقع تحت أيديهم من نبات الأرض. وقد أكل وقتها سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه قطعة من جلد بعير يابسة، وكان النبي يأمرهم فقط بالصبر. فلو كان سياسي لكان قدم تنازلات كثيرة للخروج من هذا المأزق. ورغم تناقض هدف الدين مع السياسة، لكن يمكن أن يدخل إصلاح الدنيا مع هدف الدين شرط تطبيق قانون الأولويات. ففي المرتبة الأولى هو الدين وحب الله ورسوله، ثم تأتي في المرتبة العاشرة إصلاح الدنيا. قال تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. فكل ما ذكر الله من المحبوبات هو من الحلال وليس من المحرم، كحب الأب والابن والأخ والزوجة والتجارة وإلى آخره. ورغم ذلك قال الله عنهم إنهم فاسقون لتقديم حب الدنيا عن حب الله ورسوله. فبمجرد اختلال قانون الأولويات من عمل قلب بحت وهو الحب دخل فاعله في دائرة الفسق، فما بالك بالأعمال الفعلية. لذا اختبر الله سيدنا إبراهيم عليه السلام في أيهما أحب إليه، ابنه إسماعيل أم تنفيذ أمر الله بذبحه. ومن هنا دخول إصلاح الدنيا بهذه الشروط في أعمال الحاكم والسياسي فهي مقبولة. ومن هنا يأتي دور الحاكم الصالح الملهم ذو بسطة العلم والجسم في توجيه الشعوب لصالح الآخرة والدنيا. ولكن قد يسأل سائل ويقول: إن الله قد اختار أنبياءه واختار الملك أو الحاكم العادل لبعض الأمم
لكن كيف نحن سنعرفه ونختاره؟ ولا بديل غير اختيار الأغلبية. وأقول لو كان تقريبا ثلثي الشعب من الصالحين، فحينها نظام الحكم المتبع سوف يكون إما أن يكون عن طريق مجلس الحل والعقد، وهو من النخبة التي سوف تختار الأصلح بناء على ما ذكرناه سابقا، أو نظام الحكم المتبع يكون بالانتخاب بالأغلبية، فسيكون مجمل الشعب من الصالحين فسوف يختار الأصلح أيضا. ولنسبة الثلثين أو ربما تكون أكثر، يمكن الاستئناس من حديث طويل في صحيح البخاري عن قصة الثلاثة الذين حبسوا في الغار لمن شاء أن يرجع إليه، لأن انفراج الصخرة بالثلثين أو أكثر يمكن للمجموعة الخروج والنجاة. أما إذا كان أغلبية الشعب من الفاسدين، فسيأتي اختيارهم للحاكم الفاسد حتما وليس من يصلح أحوالهم. ويمكن الاستئناس بقول النبي وإن كان حديث ضعيف: كما تكون يولى عليكم. لذا وفي هذه الحالة لابد أن يأتي الإصلاح من قاعدة الهرم، القاعدة الشعبية، بالعمل الدعوي وليس من رأسه بالحكم والسياسة، كما بدأ النبي فرضا واحدا بالعمل الدعوي على القاعدة الشعبية وليس مناطحة قريش في الحكم. قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، أي أن التمكين في الأرض يأتي بعد الصلاح والإصلاح. وهذا خطأ وقع فيه الكثير، اعتمدوا على المناطحة في الحكم ابتغاء الإصلاح، لكن غير مدركين للقاعدة السابقة الثلثين التي ذكرتها آنفا. وسيكون حكم الحاكم الفاسد في الأغلب ليس بما أنزل الله لاختلال قانون الأولويات عنده. قال تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وقال تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقال تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. على 3 مراتب: الكفر والظلم والفسق، وهو ما سوف نفصله فيما بعد إن شاء الله في الحلقة القادمة. دمتم على خير، وتابعونا في الفصل التالي إن شاء الله.